في فترة المراهقة بيظهر عند بعض الفتيات والشباب ما يسمى بمرض حب الشباب، هو بيكون بسبب نوع البشرة اللي غالبا ما بتكون البشرة دهنية أو نتيجة تغيرات الهرمونية في الجسم. صابونة اكتيفير تحتوي على مواد طبيعية رائعة بتخلصك تماما من حب الشباب. في ريفيو اليوم هنحاول نتعرف اكتر على صابونة اكتيفير، مكوناتها، فوائدها، طريقة استعمالها وتجربتي معاها. هنتكلم كمان عن سعرها في الصيدليات. اول حاجة هنبدأ بيها، لو انتوا لسه ما حطيتوش اللايك ففضلا وليس امرا لايك للفيديو، اشتراك في القناة، قلوب كتير بقى وتعليقات كتيرة حلوة كده منكم، واكتبولي لو انتوا حابين اكلمكم عن اي منتج فاكتبولي تحت عشان الحلقات الجاية ان شاء الله اكلمكم عنه. اول حاجة هنبدأ بيها اللي بيميز صابونة اكني فير عن الموجودة دلوقتي، المنتجات الموجودة في الاسواق بشكل كبير جدا. اول حاجة بتحتوي على عديد من المواد الطبيعية الفعالة في علاج البشرة الدهنية وحب الشباب. من اهم الفوائد اللي فيها ان هي بتعالج البثور وحب الشباب، بتخلصنا من البقع السمراء والاثار الناتجة عن الحبوب واللي بتكون مزعجة جدا جدا جدا، وبنبقى بنحاول نخفيها باكبر قدر كافي من الفاونديشن والبودر والكريمات. فالصابونة رائعة في اخفاء هذه الاثار المزعجة جدا. ثالثا وده الاهم، ان هو بينظف الجلد بعمق. وبالنسبة لاصحاب البشرة الدهنية، طبعا كلنا عارفين ان البشرة الدهنية يمكن من اكتر انواع البشرة اللي بتبقى معرضة لحب شباب بشكل فظيع، بسبب طبعا تراكم الزيوت وافراز البشرة لزيوت كتيرة جدا بتسد المسام، فبالتالي بتطلع اشكال ومختلفة من حب الشباب والبثور السوداء والرؤوس البيضاء. وحب الشباب بيكون عبارة اصلا عن تجمع من الدهون اللي بتبقى موجودة على طبقات الجلد وبتظهر على هيئة حبوب مليئة بتلك الدهون. وكمان البشرة الدهنية بتبقى معرضة لزيادة العرق خصوصا في فصل الصيف مع اشعة الشمس ودرجة الحرارة العالية. كل ده بيؤدي الى زيادة نسبة الرواسب اللي بتتجمع على المسام فبتنتج عنها آثار الحبوب. فخبراء التجميل بيروا ان الشخص اللي بيعاني من البشرة الدهنية مينفعش يستخدم مستحضرات التجميل زي الكريم ده، لانه بيتركب من مادة دهنية اخرى مما يعمل على زيادة الدهون الخاصة بالجلد وزيادة المضاعفات لتلك النوعية من البشرة. تاني حاجة بيعتبر من مسببات حب الشباب هي في بعض الحاجات اللي احنا بنعملها خاطئة تماما، زي مثلا لو ظهرت معانا حبة ان احنا نبدأ نلعب في الحبة دي، وده من الحاجات الخطيرة والشائعة كتير جدا ما بين الشباب. هذا الخطأ الفادح بيسبب معاكي تكاثر الحبوب في البشرة، ده عن طريق ان انتي بتنقلي البكتيريا من مكان مصاب لمكان اخر غير مصاب، عن طريق ان انتي بتفعصي الحباية او بتفرغي الحباية من الافرازات الموجودة فيها، فبالتالي بتنقلي البكتيريا. علشان كده نتجنب تماما ان احنا نلعب بايدينا او باي طريقة في الحبوب. تاني حاجة نبتعد عن استخدام المنتجات العطرية اللي فيها نسبة من العطور عالية لانها بتعمل على تحسس البشرة. ثالثا نستخدم منتجات اهمها طبعا الغسول او الصابون يكون مخصص للعناية للبشرة اللي فيها حبوب. ثالثا نستخدم بقى قطرات اللي هي بتبقى موجودة في الصيدليات او كريمات مخصصة تتحط على الحباية اول ما تظهر عشان تمنع انتشارها. فعشان كده مهم برضو من اهم الخطوات للعلاج والتخلص تماما من الحبوب هي تطهير الجلد مرة صباحا ومرة مساء. هنغسل الوجه بمحلول منظف اول ما نرجع للبيت،
ونحرص على تناول أطعمة غنية بفيتامين اي والمعادن زي الحديد والزنك. واهم حاجة طبعا زيارة الطبيب جلد متخصص لعلاج المشكلة. وزي ما اتفقنا منلمس تماما الحبوب بايديكي او ان احنا نسعى لاخراج المحتوى بالايد. اما بقى لو بنلعب تمارين رياضية يعني شاقة او بنتعرض دايما للعرق، فمهم ان احنا نغسل الاغتسال او ناخد شاور بعد التدريبات البدنية او الانشطة الجسدية الاخرى، وان احنا نبتعد عن استعمال مستحضرات التجميل بكثرة وازالة المكياج قبل النوم. واول ما بنقوم الصبح طبعا مهم جدا مرة الصبح ومرة مساء نستخدم صابونة زي صابونة اكني فيرا لعلاج حب الشباب، لانها حل واختيار مثالي في علاج كتير من الامراض بفضل احتوائها على ملخص الصبار اللي بيعمل على ترطيب البشرة ومضاد للالتهابات الجلدية. ايضا موجود فيه اكسيد الزنك اللي بيكون عامل مساعد في القضاء على الميكروبات اللي بتصيب البشرة. حمض السلسليك وده مقشر رائع بيشيل معاكي خلايا الجلد الميت المتراكم على البشرة وبيقلل بشكل ملحوظ من الافرازات الدسمة والافرازات الدهنية اللي بتبقى موجودة على الجلد. وبفضل احتواء هذه الصابونة على مادة الكبريت فهي تعتبر منقي رائع للمسام، مقشر ايضا وبينشف الحباية، بتعتبر كمضاد حيوي لطيف على البشرة. سعرها موجود حوالي 40 جنيه مصري، مش عارفة بقى السعر دلوقتي اتغير ولا لأ، فلو حد فيكم اشتراها ياريت يعني يكتبلنا تحت في الكومنت. اهم حاجة خطوة الترطيب، مهم ان احنا نستخدم كريم يكون مرطب خفيف ومخصص لاصحاب البشرة المعرضة للحبوب، لان ممكن الصابونة دي ممكن تسبب شوية ان البشرة تنشف او يحصل فيها جفاف. وبس كده، لو وصلتوا معايا لحد النقطة دي يبقى اكيد الريفيو عجبكم، ما تبخلوش عليا باللايك وان انتوا تعملوا شير للفيديو مع جميع اصحابكم وعيلتكم كل اللي تعرفوهم، تشاركوا الفيديو في اكبر جروبات الوطن العربي وعلى صفحاتكم على الشخصية على الفيسبوك. الفيديوهات اللي انتوا متفرجتوش عليها هي دلوقتي ظاهرة على الشاشة، تقدروا تتفرجوا عليها، مفيدة جدا وهتعجبكم. وبس كده يا حبايبي، اتمنى ليكم الصحة والسعادة من كل قلبي، اشوفكم في حلقة جديدة على خير. دمتم حبايبي في امان الله.